بالراب تاع دوبل كانون. دوبل كانون، وقال وهاب دلوقتي، قال وهاب، انا لقطت الكلمة دي. فوهاب هو تقريبا من ال OGs يعني اللي في الجزائر. اعزائي السادة المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اتمنى يا رب الجميع يكون بخير. طيب، النهارده هنسمع لطفي دبل كانون 15 دقيقة freestyle، اسم ال track كده، لا وكمان ال track كده يعني هو 15 دقيقة فعلا. هنخش نشوف ال reaction. اتمنى لو انت اول مرة بتشوفني تنزل تدعمني ب like و subscribe و share، عشان ده بيساعدني في القناة ان هي تنتشر اكبر، خصوصا ان الفترة الاخيرة دي القناة الاحصائيات بتاعتها مش احسن حاجه، خصوصا في الارباح. صدقوني يعني حاجة ما تدعمش الواحد خالص ان هو يستمر. طبعا انا مكمل معاكم باذن الله يعني كهواية على الاقل، وربنا ايه يكرم الفترة الجاية دي باذن الله. اهم حاجة انت تنزل دلوقتي تدعم اخوك بال like وال subscribe. Let's go. اتطلب مني كتير، فيلا بينا يا شباب نشوف الكلام رايح على ايه. Mon hip hop يحكي عن ناس toutes catégories، ضعيف المقر ولا اللي عنده كباري، اللي يحب les boîtes à rythmes ولا اللي يحب les batteries، اللي شيخ في الكباري ولا اللي يحب الشيخ الطبري، يحكي عن اوه، الشيخ الطبري الكباري، بس اعتقد Mon hip hop دي اغنية ليه على ما اعتقد. اللي ما بداوش يمشيوا، ولا يحكي على الشياب اللي داروا الحرب على المدوشين، يحكي على المبوشين الجاهلين اللي jamais يقرا، ولا يحكي على الكراك اللي عنده باك ودكتوراه. Hip hop يحكي على ال jeune تاع 20 و 30 اللي يصلي ولا اللي يشرب الديفان à plein temps، يحكي على l'étudiant اللي عنده bac plus 5 ولا اللي راه في الابتدائي ومازال في القراي 5. Mon hip hop يحكي على البنات تاع الحجاب ولا اللي دير الميني وفي شعرها كي رجال، هذيك اللي تحب les jeunes تاع la ستار اكاديمي ولا اللي تشوف اقرا ودروس الدين في la télé. Mon hip hop ماتش. ستار اكاديمي، هو كل ده Mon hip hop. هو قال Mon hip hop في الاول، بعد كده hip hop بيحكي عن كذا، ال hip hop بيحكي عن كذا، ماشي. Parole contre scratch cache، ما كانش trucage كيما الكاتش. يا الله. Projet اللي في السيج طلع ال bitch، اليوم انايا ما نسكتش، ندير سكتش ولا speech، معايا DJ بال crossfader كيما ال profiler، كيما ال provider. شكون ال pro في ال domaine؟ شكون هايلاندر؟ خاطرك style هدايا مسلح كيما ستريت فايتر في زوج. ال pro ما بتاع ال pro ما كل دي بيبقى اسمها multis في الراب، يعني لو ما تعرفوش. En orbite كيما مارس وفينوس، خلينا نخشوا في l'histoire مع اليس روميلوس، ما نبقاش minus، نهيج نولي سبارتاكوس باش يعودوا يحبونا كيما ستالين حبوا les Russes. الفيروس هو يدور لهنا كيما الميكرو partout وين يروح يرابالي، قاعد يضرب البلاد كيما لوبيرا، العباد ولاو des bactéries والحياة ولا كوليرا. هو للاسف الكلمات صعبة جدا ان انا افهمها، لكن هو فلوهات multis يعني متعود عليه طبعا من لطفي دبل كانون. مبقاش يفيد، كلش ولا vide، المرض اللي جانا هنا بيرو كبير من التيفويد، مشيو من الجورة اللي يداوى بالسنتور، هدايا طول حتى انا تموت باش يبانوا لي سنتور. بس لا، الصعوبة كلها ان انت فاهمني واخد شكله واخد ال take ده مرة واحدة، يعني هو هل ال 15 دقيقة مش هيفصل فيهم؟ ولحد دلوقتي كأنه مثلا حاطط الكلام قصاده وبيراب منه، او هو لو حافظه، فاهم قصدي؟ فده بيبقى صعب جدا يعني. تاع الانسان تبدا هنا ب des simples اللي تلونسا كي cancer impossible تداوي بال chimiothérapie، قاعد كيما السيدا بصح كي يقتل plus rapide، يعطيك surtout في ال système تاع les nerfs، ال cerveau شوفو مكسر، كون تعقبو على السكانير، تكون mâle ولا femelle، تكون fort ولا fainéant، اسفيكسيلك les veines surtout les schizophrènes. ونقول لك من les couplets عندي côte à côté، راني طلعت في la côte كيما الكانال، راني نديكودي نكوموندي في la cour تاع l'école des cadets، كيما الكونكورد ديكولي، اللي قرب ليه راح يكولي ونزيد نكولوري. ماكينة lyrics لطفي دبل كانون، يعني ماكينة lyrics. Animé ندير له même des protéines و des acides aminés، نروح نكونتاميني في les sons تاع السنيترا، يولي سوبرانو يعيط كيما فرانك سيناترا. فهمت ال vice هادي ma devise، باش تولي كيف البيس ولا مايس ديفيس، مش لازم لك devise، لازم لك matière grise، كيما ذاك ال architecte بنا la tour de Pise قالوا لي. على فكرة بيقول بارات جامدة جدا، يعني أنا حاسس كده، يعني مش فاهم حاجة، بس في حاجات بلقطها بحس إن البار قوي، لكن ما أقدرش أفتي طبعا لأن أنا ما ببقاش فاهم. الزينة لكن الراب متسين، انت هو ابن سينا، ولكن جا حساب ما لا روح احفظ اسمي في بلاصة دوبل كانو، عيط لي الخوارزمي. احفظ اسمي، عين لطفي دبل كانو للخوارزمي، انا ماشي. مع les sons وجاك ال vrai son d'origine من la maison، في des tronçons 4 mesures كيف les 4 saisons، injection production كيف فيلم تاع لوك بيسون. Kilomètre à l'heure يتفلق ال poste، تصرالو accident كيف شوماخر وعلى بروس فات la piste، la musique دير la vitesse في بلاصة les soupapes، كاين ال rythme بلا grosse la batterie قاعدة تخدم في les battements، les bâtons يضربوا في les tons مش هم battements battements، يجيك ال boom تاع la basse في الراس يتحط en place كيما الكوكا، لازم تولاص ما خلاص. ما بيخلصش، يعني انت ازاي اصلا عامل 15 دقيقة freestyle؟ صعب فشخ. ايه الوقت؟ فين الوقت اللي تكتب فيه ده اصلا؟ بدل غنا ندير الروبلا، لازم حسابات كيما لاكواش وكيما الروندا، ال rythme نديرو راي rap rock ولا رومبا، مهم يبان بومبا كيف البرا تاع باراكودا، اخدم la musique كيف les pompes بيديك، دير quatre séries كيما في ال bodybuilding، لازم تاسبيري ولازم تكسبيري قبل ما تغني، روح تعلم respirer يا بالك، وشوف la face cachée تاع l'iceberg، وفكر les effets spéciaux كيما سبيلبرغ، ولي يدير la mise en scène والسيناريو، انا هو بالخوف تاع ستيفان كينغ والاكسيون تاع جون هو نهول البلاطو، ندير un plan كيما بلاطو، نبلونجي يا بلا ventre النابالم حيكون partout، فيها des clans فيها les bombes تاع les Vietcong، فيها من les MiG اللي بعتوهم الكينغ كونغ، خطاك نغنى يعني انا حاسس ان انا حمار، انت فاهمني؟ يعني المفروض ان انا افهم على الاقل، بس صعب اعذرني. انا مستمتع جدا مستمتع جدا، قادر افند القوافي بوداني، ال multis لما بيغير flow، لكن ما اقدرش افتيلك في المعاني، فانا سيبني استمتع بقى. ال track ده بتاعي مش بتاعك يا صاحبي. المهم معبي بالعفايسه، فيه اللي يقتل كيف الباتشينو في سكارفيس، فيه اللي يعشقك كيما دير روبرت فورد، فيه اول مرة افهمه الباتشينو في سكارفيس. سكارفيس ده فيلم من اشهر افلام الباتشينو في السينما الامريكية. forme كيما هاريسون فورد، فيه اللي كيما جيت لي خفيف و rapide، فيه اللي عنده صح الزين والزين كيما براد بيت، فيه اللي كيما جيمس دين ولا une légende بلا ما دار الكذب و les gadgets تاع جيمس بوند، فيه اللي كيما ميكا رورك يلعب ديما هايج. scheme ذكر الباتشينو، ذكر دين جيمس، ذكر كذا ممثل، دي بيبقى اسمها scheme. انت تذكر حاجة وتفضل تتكلم فيها دي اسمها scheme. المهم دار ال volte-face تاع نيكولاس كيج، فيه les acteurs les زوز و les actrices، وفيه بال charisme style انطوني هوبكينز، فيه يتقسموا trois كيما triangle، كاين ال bon كاين la brute وكاين même ال truand، كيما الفيلم والسلام تاع هوليوود، حاب تكون لي فون كليف ولا تكون كلينت ايستوود، انت اللي décider هيا خير واختار، كون جيت منك نهز راسي كيف عمر المختار، خطاك انطوني كوين حكايته وهي بغات دخل في l'histoire مع مصطفى العقاد. بقى يعني ايه يا عمر تهز راسك كده تبقى عمر المختار؟ عمر المختار ده من اشهر المجاهدين الليبيين يعني في ال box office كيف مالكوم اكس، وعندك على اللوكس لا يروح يهبك كيف ماتريكس، في ال septième art البس ديما numéro 10، افكر sixième sens كيما دار بروس ويليس، incassable من بال rayon laser، مش لازم لك بودي جارد كيما كيفن كوستنر، sur scène chargé كيما شوارزينيغر، وصي نفسي على المكلاح de la guerre، كيف les dents de la mer، عندي don في ال domaine جامد. اول ما يعمل كده بيبقى flow فشيخ، ساعات نكون حرق الصوارد مني طيروا، ماذا بيا ندير كيما دار روبرت نديروا، نسرق كاسينو ما نعوش على كاسنوس، ندير pacte avec les loups كيما مارك دا كاسكوس، les cascades sans cassure كسر الديكور، كلاسين schizophrène كيما سرا كونور، ال risque ويدور لهنا فوق راسك، يتبدل كيما جيم كاري نهار يلبس الماسك، يقتل في الليل كيف les scènes تاع سكريم، عنده même صفة طول كيف les films تاع السكريم. زي ايلون ماسك لما جيم كاري ايلون ماسك برضو هو على فكرة المكمل في ال scheme، حتى لو بيبعدها يقول له مثلا عادية وبعد كده يرجع تاني على ال scheme، ان هو يذكر اسامي افلام امريكية، اسماء ممثلين، فانت فاهم العقلية يعني. les paroles اني معبي اني مليان، ندير même la morale ب la manière تاع موليير، ما عنديش مليار جيبي شيح كيما الصحراء، فايدة تاعي كيقولوا لطفي عليه الصحة. واحد النهار كنت وحدي قاعد تحت الشجرة، قاعد تاي مخبي مشني فاهم واش راه يجرى، كنت reposé قاعد نخمم في الراحة، حتى طاح عليا الراب كيما نيوتن طاحت عليه تفاحة، بس ما فهمت كنت في الجاهلية، ما كنتش عن بالي باللي الغناء فيه جاذبية، هي جبدتني غرقت وراح عليا النفس، heureusement منعني هنا القانون تاع الخميس، ومن تما العلم ولا هو ma boussole، ضوالي طريق كيما l'ampoule تاع اديسون، بديت نشوف وبدات حكايتي مع الراب، و l'affaire développات كيما الدجلة والفرات اكثر من هنا ال électrique كيما جيميسون اللي هو العالم اللي اخترع يجري تحت مصر اكثر من الذهب تاع فرعون اللي في القصر، عاديك فرحت ومن الفرحة حط نعيط، حط ما منطري كيما الطيارة اللي اخترعوها القصر، الذهب بتاع فرعون، القصر، مصر. ما عنديش portable كيف العباد، عندي تليفون خديمه كيف اللي خدعوا جراهام بال، ما فيهش tonalité قريب يولي signal morse، la fréquence constante كيما بي 3 14، واحد فهم عليك الراب ولا كوري، لازم لي نداويه بالدواء تاع بيري ماري كوري، ندير له des lois même des unités كبار كيما سخانه degrés Celsius ولا pression kilobar، قلت لهم يا جماعة راب في قوانين، قالوا لي الشعب كاش ما يفهم دزلو بركة في ال volume، عليك جبت روحي قالوا عليا انا كار، خاطر نتفلسف وعقليتي كيف سقراط وديكارت. لحد دلوقتي على البيت مش طبيعي مش طبيعي. les jeux de mots هو اللي فهم اللعبة، اللي يحكم les paroles و la fiction تعطيهم معنى. خليك من la musique هذيك وحدها تخرج، la preuve بيتهوفن كان يكومبوزي هو اطرش. نعطيك exemple دوكا تفهموا بالداله، دوكا نشبهوا الطفلة بمعادله تاع داله، خطيه ولا كسريه كلها كيف كيف، باش تتعرف عليها لازم مجموعة للتعريف تحصلها في مجال قبل. لسه لحد دلوقتي مكمل بنفس ال take، ما خدش rest، ما خدش، هو ال beat شغال وهو بيراب، ال beat شغال وهو بيراب. دير المشتقة تولى بها من المشتقة اللي تشاقيك باش تشتاقها، هذيك متعلمة عندك كي تعرف اش تعمل، عندها عمالي عوجة فل كيما المنحنى في المعلمة، سين سين فتحة عين عين فتحة، تحطك بين قوسين حتى تلقى روحك هاز الفاتحة. هي كل خطرة تقول لك ايه وقتها الزوز، وانت كل خطرة تجيب لها version كيما الويندوز، تقول لها ما عنديش. فتحة فتحة القوانين الفتحة. المنحنى في المعلمة، سين سين فتحة عين عين فتحة، عين عين فتحة، حتى تلقى روحك هاز الفتحة. هي كل خطرة تقول لك ايه وقتها الزوز، وانت كل خطرة تجيب لها version كيما الويندوز، تقول لها ما عنديش الله غالب مشني قادر، خلي la relation بيناتنا كيف la géométrie والجابر، ولا تحب تجيب هذيك السير بوجادية généralement تلقاها بسلة كيما الدالة الجيبية، تقول عليها غنايا بلا لغة بلا rythme، تحب تغرك وتخربك كيما الحساب تاع اللوغاريتم، كي تضحك دوك دير لك la crise، ال calcul تاعها كي الباك لازمت له calculatrice، ومشها المرة الأولى ومشها المرة الثانية، وش بك انت الثانية يا طفلة كي متتالية باش تفهمها مليح لازم تكسر الراس، طيش les histoires d'amour وجبد les بورداس، الراب ودوا لازم تسفو كيما الباتش، عمر les paroles كي ال mécanisme تاع السواتش، les textes اكتبهم ب les cristaux تاع الكوارتز، بلك les phrases في les fréquences méga hertz، اهبل اهبل احكي بلا ما تهرب، احكي ال sujet كيف les vertèbres، حكم من ظهرك حجرة فوق حجرة، مهم الفكرة تجيك حتى تبني المعنى كي الاهرام في l'Égypte، وجيب la science تاع مهم الفكرة تجيك حتى تبني المعنى كالاهرام في l'Égypte. جونس واكتب الشرات ب la loupe تاع شارل كونس، خاطك les comptes تاع امس في الارض مقاريين، وانا نبلاني فوقهم كيما يوري غاغارين، في الراب مبلوكين برداو ال code PIN، malgré كانوا مدوبين مازالو comme des gamins، عندي trop d'adrénaline ولا معاني في les rimes، l'endurance بين les lignes كيف la pile alcaline، يا sport في la condition physique، style ولي souple زيما الكيك بوكسينغ، بالشعر جيب ال challenge كيما les شيكاغو بولز، دابز باش تولي roi في la course، سي جي départ doubler الحماس باه يستعرفوا بك الناس كيما صار جيسي وانس. doubler الحماس، doubler الحماس فشخ فشخ، يعني انت مخليني مش مهتم بقى حقوق الطبع والنشر، تيجي كده كده مفيش ارباح يا زميلي والدنيا بايظة، خلينا نستمتع بقى بالراب وخلاص مش مشكلة. médaille هي الدبكة، طلع على بار فوق وصوتي كيما سيرجي بوكا، خليك من البكا وعمر الورقة البيضاء، كي تفشل سيب عيطة تفكر سعيدة عويضة، مادام ال course بعيدة. وعمر الورقة البيضاء لما بتيجي تكتب راب يعني، عمر الورقة البيضاء. par étapes ال rythme تاع الراب كيما ال rythme cardiaque، بداها petite foulée رامي ومن بعد roulé، الرابا مش وراني ولا 400 متر relais، وانا راني اللي قطعوني les pauvres ما عملهمش باللي انا نستعمل فيهم comme des lièvres، la chimie تاع الراب فيها l'acide ال base وال ester، شاعر بالابيات عنده ضمير مستتر، معمر بالحساب والهندسة تاع l'école من مربع. شاعر في الابيات عنده ضمير مستتر، word play word play all the day يعني. حتى المثلث في تاع البورد، وقعد mon texte تاني نحطو في mixeur، قول عليه écran plasma معبي ب les pixels بالاكسل والوورد، مهما مزوصه يتقسم كي الخلية ولا ال cellule كي يدير mitose، عنده des enzymes zigzag كيف l'APM ولا chaîne distribution ولا la chaîne d'ADN، كلش en osmose راب جاي من ال cosmos، عنده conscience زيد كالسيوم يجي في نص نص، ma musique c'est ma cage thoracique ma colonne vertébrale mon corps mon physique، على ديك مشني كلبه مشني cobaye فوق ال ring تاع الراب، عيط لي محمد كلاين يا مالتيز ما يفضش فحنوشه اكثر من مرشي تاع مراكش، حبسه ما بقاتش ما كانش انا stop الكوب تاع spot بالراس باش تكون في ال top. وعايز اقول لك ان ال beat عادي جدا ما فيهوش اي حاجة، هو تك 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 beat old school عادي جدا، بس لطفي اللي مش عادي جدا. في اي domaine مليون لا ديكور، في الخدمة في ال sport في القراية في l'école، لازم تكون number 1 انت هو مول السوق، impossible اللي يقيسوك خاطرك تطيح السيروم يعفسوك يحسدوك ويديروا عليك des clans، تفكر برك نابوليون والكسندر le Grand، ما نجبد les diplômes و même temps des plans، وطلع قدرك à fond فوق الجبال تاع المون بلون، sinon تولي فوق في وسط la foule، خاطركم يشوفوك فابلك jamais تفوت، ما نشعل ال four دير ال plan بال fuel، وفسر المفهوم اللي في العصا والعفيون، كلهم لازم فيون jamais تفوت. تكون قاوية صابرة. سقسي l'histoire على الامير عبد القادر، ما خافش من المقابر، عليك ولا مهنية، اسمع كلامه عن بالي سير درك تولي. اللي يمشي بالعقل يربح في الحياة ديا، او كان الغزالي دير منهاج المرحلية، ما تقولش خلاص والحال راح عليا، لقى فكرة حيلية خاطرك السبع يغلب الحمية. ما تقولش الحال راح عليا، بعرف سيمية نحى عليا. مالتيز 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 يعني يا صاحبي، الودان دي برضو ليها طاقة يعني، مش كده يا زميلي؟ هذوك الصحاب راشين لازم تشطاف d'origine تاع الشاولين بلاشين، طيش عليك منقشين وفاشين، les cerveaux تاعهم كيف les démos مفلاشين، عايشين كريدي عقلية périmée، قلبهم جامد وبارد اكثر من الثلج تاع les Pyrénées. اللي تقول له هيا دير دركا projet معايا، تظهر له صحيبه كبيرة تقول حيطلع فوق الهيمالايا. هذه قرايه تعلمها وزيد قبلها، لكن تقلق منها تفكر الناس اللي قبلنا، الهونطه كان يقول الجوع اللي كبرنا، بولي بدا حكيان في البحر تاع كوباكابانا. ما تبعنا ودير المستقبل تاعك، خلي مخك يولي صحيح زي ما دراعك، ونهار يتبعد jamais تقول راني مليت، اخدم نهار وليل حتى تشوف روحك وليت. مليت، اخدم نهار وليل حتى تشوف روحك وليت. le roi في quartier ك، خلي الناس يقادروك ولي ولا يرسبكتيك، خطاك عن بالهم وقت الشدة يلقاوك، مش خاطرك يخافوا منك والموت يتمناو لك. big boss في بيكلمك هنا ان خلي الناس تحبك يعني، بالمختصر المفيد عشان الفيديو ما يطولش. خلي الناس تحبك ما يخافوكش، ما يبقاش في وشك يقول لك يا حبيبي وفي ظهرك يشتمك. من la classe عقاب لي برداس يعيطوا ال classe des as، ديما en place تنجح مرفوع الراس، قادر تولي numéro 10 انت في ال sport، في ال foot، في ال basket، في ال volley ولا في ال handball. المهم jamais تخلي ال moral يرشع، même handicapé تولي roi كيما كارينشا. chaque fois سيب العيطه تاع زافاتا، لا كان الزاكيت فكر احمد زافانا، احفظ l'histoire من l'époque تاع غرناطه، من وقت la princesse نسومر لالا فاطمة، كانت فاطمة فايقه وعزيزه، احفظ الايات اللي جات في سورة النساء. jamais الموضوع كده بالظبط يعني boxing، اللي هو انت مش مديك فرصة ترتاح اصلا ولا تفسر ولا وال track. ما تبليسه sûr في la fin تولي كيف ماسينيسا، وما تخافش لهنا مازالت la charge، les canons جايين من large ولا panne منهم خارج، عقلية ديما بارا jamais نرجع لورا، معايا ولاد الشعب ولاد زوا واو واو لا صح في شيتا شيتا ومشيتا، ودركا راني جيت وعد الجيلاني كجيت. يا سلام عليك. تاع اشيله jamais لاشيت، نحب هارون الرشيد، الالبوم جديد فيه souffrance تاع الناس، مرة دير style ودير massacre la tronçonneuse، نولي ديس من la force تاع ماسيست، كومباتي la misère اللي لصقت فينا ولات kyste، jamais است jamais حبست jamais تعست تعفست في حياتي شحال شبعت انا من الحسد، كست صح وتختعت كداه المرة، مازلت ديما واقف مكر contre la camorra. وشكون كمية rhymes track 15 دقيقة مفيش كلمة بتتقال يا صاحبي. انت زي ما انت شايف ال reaction يعني، خلاني بوصل التيشيرت عمال اعمل كده واعمل كده مالوش في الراب راني مرهوج، مازالت عندي الهيجة تاع هاجوج وماجوج. يا الله صرت même la zone rouge، les paroles ما يفضوش، وعندي stock ب les cartouches سيدي الجوج، الله غالب كلامي بارود، même dangereux كيما بليده في les baroud، كان الموت هاد ستيلو فيه ال risque، ستيلو تقول عليه terroriste معمر بالمسك، بوسكا تاعي فيها des techniques صعاب، قبل ما نخمم في l'attaque jamais نخمم على الانسحاب، صح صح راني حاب درك نحارب الكتيبة في بلاصة الكتيبة، انا نكومبات بالكتيره، عندي الذخيره تاع la femme والسيمينوف، كلامي صح يولي كلاش يسيب 60 طلقه في ال seconde، باش نموت حكموني لي بطاره، ديما عندي رصاصة مخبيه في بيت النار، يوم السبت ولا ثلاثة دخلني فيها، كيف كيف ليامات لهنا تشابه بعضها، يوم ورا يوم عام ورا عام، ليامات تعدي وال moral جيعانه، حاب يتغدى surtout يتعبى، الوقت عليه فضى والزمان عليه عدى، كي عدى هرب وراح ليه بعيد، مرد ال moral وكره وقال لي اني عييت، حاب نروبوزي لي صار من ديبوزي، نبروبوزي وندوزي ونبوزي ونبوزي، trop de problèmes عليا عدى، هرب وراح ليه بعيد، مرد ال moral وكره وقال لي اني عييت، حاب نروبوزي لي صار من ديبوزي، نبروبوزي وندوزي ونبوزي mes pensées، trop de problèmes عليا عدات، حصروني كيما المسيح يحصروا احمد ديدات، اسلم تسلم sinon يصرالك مشكل سيبريمي ولك البصر، كيما في مصر داروا الكوشكه في الكاشو، حبوه يكراشي كلش كاشي كيما الكاتش، jamais لاشا خاطرك مش واش المصري هنا في حاجة رايحة علينا بس مش قادر احدد ايه هي. الراب تاعي شعر مش ونثر ونشر ونزيد نواشر بيهم مش ناطر، وغنايا social مش commercial، هدايا راب مش ورايا هدايا لوط freestyle، ملا ولا ملا ناس حبيبي وجاك الديو، لطفي مع وهاب بالراب واش كانوا يديروا، درك طيح KO تقول مدرح كارو، وبرم وبرم les paroles بالراب تاع دوبل كانون، دوبل كانون. وقال الوهاب دلوقتي، الوهاب انا لقطت الكلمة دي، فوهاب هو تقريبا من ال OGs يعني اللي في الجزائر، وكانوا مع بعض في ال band اللي هو تقريبا كان اسمه Double Cannon. ف shout out لوهاب برضو بالمناسبه. musique kamikaze physique، زيد في ال mesure وب les notes نوتيزيك، زيد زيد les ennemis قاعدين يشوفوا، خايفين نولي لهم ميلوزيفيتش في الكوسوفو. راب هو سلاحي، hip hop هو الكوستو، غناي يولي بحر وانا ال commandant كوستو. اريستو راب كيما ال Comte de Monte Cristo، في الراب نتفلسف كيما سقراط واريستو. افلاطون في يدي الميكروفون، في la philosophie لطفي fort plus fort. ارسطو افلاطون، برضو دي scheme على ما من قوم عاد وثمود في الراب، شكون هو ال grand grand قيصر عظيم الروم. عندي اليوم ب phrases راهم force، جاو كي المهول والمجوس تاع الفرس. jamais نلبس كسوه كي سلطان كسرى، ان شاء الله نبقى pauvre كيما العالم تاع البصرة والكوفه. البصرة والكوفه، كسرى، برضو دي scheme diss يعني صعب انت يعني يا صاحبي. هكا باكي نموت ونتوفى، خلي الشعر بالابيات مكتوبين كل بالسوفه. عاديك نوصيك ابقى ديما اصيل، قبل ما تسمع 50 سنت روح اقرا تاع حسين. هذا راب ولا hip hop سميه واش تحب، من اللي صدمت في ال domaine هذا صح شفت العجب. كان اللي يكتب زوج كلمات ويسمي روحه groupe، كان اللي يكتب روحه باللبسه ويعاود غير على المستشفى. اللي يكتب زوج كلمات ويقول لك انا 94 هزيت ورقة وستيلو، ما كانش عندي ميكرو ما كانش عندي استوديو، بديت وحدي نكتب بالكلمة على زهر. les phrases كانوا صعب بالسيف ما نكمل السطر، ومن بعد كي نقراه ما يعجبنيش يظهر لي باش. بيكلمك ان هو ازاي ابتدى يعني، ما كانش عندي استوديو، ما كانش عندي، وبيشرح لك هو ابتدى ازاي يعني وعافر جينا يا طيبة جيناس وزيد الساجع، قريت النثر من اسم حتى للفعل، صبحت في ال large نعوم في بحور الشعر. ونهار اللي découvrit الاستعارة المكنية، قلت لهم لطفي تركي واللي خليفة مبدي زكريا. جبت المجلد صح كان جامد شوية، جبت منه حروف الجر نجرب خلي يجروا عليا. سهروني ليالي صحتي كلها راحت، عيني ولاو كحلو خرجوا كيما تاع الجاحل. malgré كنت متربي المكتوب تاع ربي، خلى الناس يقطعوني كيما قطعوا في المتنبي. ما نعرف لهنا كلامي ينفع ولا لا، المهم خلى الناس يقطعوا فيا مش مشكلة، زي ما كانوا بيقطعوا في المتنبي. المتنبي طبعا من اكتر الشعراء المشهورين واللي كان عليهم جدل برضه في نفس الوقت، ان هو كان معروف ان هو بيكتب يعني للامراء وكده على حسب بيدفعوا له فلوس. كل حاجة اتقالت في ال track ده. على نادر ما انا لهنا درك مقاله في الراب، فيها النحو فيها الصرف والقواعد تاع الاعراب. جبت مقدمه فعلا اشكالية وزينت الحالة بمحسنات بديعيه. نعطيك نصيحة ما تعمرش كذاب، اللي تشوفه درك يهف سميه مسيلمة الكذاب. الكلام ديما قوي واعر صافي كيف الحديد، كيموت كيما فرعون غلفو غلفو بالتحنيط. خلي ده ال track خلص وهو ما خلصش يعني، البتاع خلص، ال beat خلص وهو لسه ما خلصش. طيب مبدئيا كده يا صاحبي قبل ما اقول لك رايي، هتلاقي باذن الله كل التراكات بتاعه لطفي Double Cannon والتراكات الجزائرية والمغربيه بشكل عام هتلاقي باذن الله تظهر لك هنا دلوقتي حالا. ويعني لطفي Double Cannon يعني ازاي اصلا انت تبقى عندك قابلية ان انت تراب 15 دقيقة بدون توقف، بدون ما تستريح، بدون ما تاخد نفسك. اللي عمله لطفي Double Cannon ده يمكن 1% من ال rappers بتوع العالم كله، يمكن اقل، اللي هو عندهم استطاعه ان هم فعلا يقدروا يعملوا حاجة زي كده، سواء ان هو يقعد 15 دقيقة يكتب او 15 دقيقة يقول على كلام مباشر. يعني الموضوع يا شباب، اتمنى يكون ال reaction عجبكم، يا ريت ما تنسوش تدعموني ب like و subscribe و share للقناة. وزي ما قلت لك هتلاقي كل اللينكات بتاعت التراكات المغربية ولطفي Double Cannon هتلاقيها تظهر لك هنا باذن الله. كان معكم اخوكم فادي، اشوفكم على خير الفيديو الجاي، سلام.